مسكين يلي تحسب الواجد شوي، العافية لو تنشرى وش ثمنها؟ يا جاهل الدنيا تراها كمل في، يا مخبر اللي في حياته ومنها، والناحرت لقامة تروح وتجي مثل الذلول اللي طويل رسانها، واندبرت خلتك طايح ومرمي، وكم واحد لحاجة ما ضمنها، ولا بد ما نرحل عن المزح والغي، ونسكن بيوت قبلنا من سكنها. النفس مثل الغصن عايش على الري، ولولاه كل الناس عافت وطنها. يالله عسى الحسنات تقضي على السيف، لقربوا للنفس ذا